السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. البنات اليوم مع برود الحال ويعني وقدوم فصل الشتاء، المطار يعني مع برود الحال والمطار هاد الايامات، يعني اللهم اجعله صيبا نافعا صيبا نافعا يعني على كل الولايات الجزائرية يا رب العالمين. اليوم جبت لكم وصفة تقليدية ولذيذة جدا، شكون اللي ما يحبهاش؟ والأهم من ذلك أنها مفيدة جدا لمرضى الزكام والسعال وبحة الصوت يعني، ومفيدة جدا خاصة للمرأة الحامل والنفساء. بالنسبة للبنات المقادير تاع اليوم، وش عندي طاوة ما لازمش تلصق او مقلة، عندي 4 حبات بيض، عندي فلفل اكحل لازم يكون مطحون جديد مهرس جديد، وعندي ملح، وعندي بطبيعة الحال زيت زيتون. وش راح نعمل؟ راح نضيف زيت زيتون، شوف تكفيني او لا، راح نزيد شوية ونضيف فلفل اكحل والملح، ضروري نضيفهم هما الوالا. علاه البنات ضفت الفلفل الاكحل هو الاول، لان يكون نضيف البيض هو الاول ونضيف فوقه الفلفل الاكحل، راح الفلفل الاكحل يلصق لي في البيض، بحيث اني كي نخلط البيض تاعي راح يلصق في بلاصه واحده، يعني ما يروحش البلايص كلها. لهذا لازم الفلفل الاكحل نحطوه شويه الاول، بعدها نضيفوا البيض. انا واش راح ندير؟ راح نسخن الزيت زيتون تاعي مليح حتى تسخن لي وتتنكه لي بهذيك الفلفل الاكحل، بعدها نضيف البيض تاعنا. البنات بعد ما سخنت الزيت تاعي مليح مع الفلفل الاكحل والملح، نضيف ما نكثروش الملح لانه البيض يبان فيه الملح بزاف، يقر فيه كما نقولوا حنايا الملح بزاف. نضيفوا البيض كما راكم تشوفوا، الزيت راهي سخونه. دركا البنات نحطها على النار مع التحريك المستمر حتى يعني يطيب لي، بعدها نحطه لكم في صحن التقديم. البنات كما راكم تشوفوا البيض تاعي راهو طاب، كما راكم تشوفوا ما طابش مليح، ما لازمش يطيب مليح، لانه هذه هي الوصفه الاصليه، لازم يكون كما هكا شويه شويه باه يعني يفيدنا خاصه للسعال وللزكام، خاصه للمراه الحامل والمراه النافس، يعني هذا يعني من اروع ما يكون. لكن ما نكثروش الفلفل الاكحل فقط. انا راح نحطو الصحن اللي كان فيه الفلفل الاكحل والملح والبيض، كما راكم تشوفوا البنات لازم يكون هكا. انا الوجبه هذه نحبها في كل وقت، مريضه ولا ماشي مريضه الصراحه. كما راكم تشوفوا البنات نضيف شويه زيت من فوق، وتكونوا حصلتوا على وجبة كاملة، وجبة لذيذة جدا من التراث الجزائري. ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم وتفيدكم. اللي عنده مريض بالزكام، اللي مبحاح، اللي نافسة، اللي ما باليش انا، المهم هذه الوصفة غنية عن التعريف، مفيدة وصحية جدا. والسلام عليكم.